نزلت على بيوت الآمنة والسكان. نزلت واحدة بالمدرسة صحيح؟ نزلت واحدة بالمدرسة، نعم، نزل صاروخ كامل بالمدرسة. حاضنة يعني. حاضنة كاملة. حسبي الله ونعم الوكيل. الله ينتقم منك يا بشار.